السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاع تكونوا على خير ان شاء الله. لقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال يا ربي والصحيحه. اليوم غنديروا حلوة التيراميسو، تتجي زوينة وبارده. واحد الباكيه ديال التيراميسو وعلبة ديال كريم جبلي، جبن اي جبن ترتاحوا ليه ديروه، و200 غرام ديال الشوكولاط، واحد العلبة ديال 200 غرام ديال الكريمة، والقهوة معلقه ديال القهوة خويت على كاس ديال الماء طيب. باش غادي ندير تيراميسو هنا تنطرب الكريمة، ما درت لا سكر لا والو لان هي حلوة وزائد الشوكولاط حلو. واللي بغى يزيد شوية السكر تقدر ديرها مع القهوة، القهوة اللي غادي نغطسو فيها الحلوة هي اللي نديرو فيها معلقه السكر. هنا تندير الجبن، غادي نخلطو مع الكريمة. هذا جبلي، تقدروا ديروا اي كريم بغيتو، اي جبن بغيتو، تجي زوينة هاد الكريمة. هنا ذوبت الشوكولاط خليته برد شوية وغادي نزيدو. غادي نخلط الشوكولاط مع الكريم. خديت هذا الاطار هذا وغادي ناخذ تيراميسو نديرو في القهوة ونستفو. نتمنى تجربوها، راه تتجي لذيذة وزوينه وساهله دغيا تتوجد، ما تتاخذش واحد الوقت. ودابا انا صوبتها في الليل والغد عاد باش كليناها جات زوينة. هي من الاحسن خصها تبات. ما قداتنيش القهوة عاد زدت يعني معلقه اخرى وكاس تاع الماء. شو الكريمة جات عاقده، الكريمة شاده في راسها. غندير النص ديال الكريمة. وغنزيد طبقه اخرى ديال تيراميسو وغادي نديرها في القهوة. وستفت العكس، ولا ستفتهم هادوك قبيلة على الطول، دابا هادو على العرض. ملي زدت دابا الكريمة الاخرى، دابا غطيتها بالبلاستيك الغذائي وغنخليها تبات في الثلاجة حتى الغد ان شاء الله. من الاحسن تبات، ديروها في الليل اولا حتى في نص النهار الاخر وتبات الغد عاد تتكال، تتجي زوينة. ملي تتبات تتجي مزيانه. دابا راه الغد، دابا حيدت ليها داك البلاستيك وخليت الطريفات بقاو من تيراميسو، هما اللي غادي نديرهم في الحكاكه الرقيقة عليها. الواحد كيما بغى يزينها، اما دير هكا ولا الكاكا ولا كريمانيت ولا داكشي الواحد اللي يرتاح فيه. كنت نخليها غير عادية. تتجي لذيذة وزوينه، خاصة الدراري تيحماقوا عليها. الموس دغيا تينزل. هشيشه تتجي. زوينة تتجي ودغيا تتوجد. شوفي كيفاش جات لذيذة لذيذة بهاد الكريمة تتجي. مزال مذاق القهوة. غزاله تتجي. كلشي تيبغيها، الكبار والصغار. وبالصحه والراحه، وما تنسونيش من التعاليق ومن اللايك، وشكرا.